بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى الصراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. معنا اليوم درس جديد في العناية بالحامل. هل صحيح يتحرك الجنين عندما تأكل الأم؟ الكلام ده صح ولا هراء؟ هنشوف. وله قدرة على إعطاء ردة فعل تستطيع الأم أن تشعر بها عندما تصرخ الأم وعندما تأكل أو عندما تقوم بأي جهد، أو أن هناك أنواع من الأطعمة تساهم في زيادة حركة الجنين وقد تؤدي إلى نقصان حركة الجنين. يبقى في بعض الأطعمة تساعد في زيادة حركة الجنين، وهناك بعض الأطعمة تقلل من حركة الجنين. وفي حالة كان الجنين يتحرك حركة قليلة أو تكاد تكون مختفية، ويرجح لوجود عدة مشاكل صحية قد يعاني منها الجنين أو الأم. ومن هذه المشاكل السمنة المفرطة. الأم كبيرة قوي. واحد كان زمان يعتقد الأم الكبيرة هيبقى ليها بطن كبيرة فالولد بقى يعيش ويجري ببطنها. لا لا. أو التدخين أو تناولها بعض الأدوية المسكنة. ومن المشاكل الأكثر شيوعا هو انخفاض كمية السوائل التي تحيط بالجنين، والتي قد تكون وظيفتها خلال فترة حمل توفير الحماية للجنين داخل الرحم. لماذا يتحرك الجنين عندما تأكل الأم؟ تستطيع كل حامل أن تشعر بحركة جنينها بشكل واضح خلال الثلث الثاني من الحمل، يعني من الرابع للسادس. وفي هذه الفترة تكون حركته خفيفة تشبه الدغدغة في البطن. مع مرور الوقت يصبح الجنين لديه القدرة على التحرك بشكل كبير وأوضح، ويتحرك عند القيام الأم ببعض الأمور مثل التكلم بصوت عالي والتمدد على السرير، تناول أطعمة. والسبب وراء حركته عند تناول الأم للطعام هو ردة فعل من الجنين الأم، ومن خلال هذه الحركة يوصل الجنين رسالة إلى أم بحاجته إلى الطعام. ولكن هذه الحركة تختلف باختلاف نوع الطعام الذي تتناوله الأم، حيث يكون لجنين ردة فعل قوية عند تناول الأم أطعمة تحتوي على كمية كبيرة من التوابل، وكذلك الأطعمة تحتوي على كمية كبيرة من السكريات. فيكون لجنين حينها ركلات قوية، بيضرب جامد، وحركات سريعة. وفي حالة كانت الأم ترغب بتناول الأطعمة الغنية في الصوديوم، يجب أن تلاحظ إذا كان الجنين يتفاعل معها أو لا. وعند تناولها للسكريات أيضا فقد تكون هذه الطريقة التي يخبر بها الجنين الأم عن الأطعمة التي يحتاج إليها ويرغب في تناولها، حيث يكون لكل نوع من الطعام حركة مختلفة من الجنين تشعر بها الأم. لذلك يجب على الأم أن تركز مع جنينها، مش حاجة أنت جواك وأنت مش حاسة بيها، لازم تركزي معاه قوي قوي قوي، لازم تستشعري بيه. ده ضرب أما كلت عمل كذا، أما مش عارف إيه عمل كذا، هنا قدام كذا، هنا ورا كذا. يبقى لازم تعرفي الحركات وتميزيها. والأكل مختلف طبعا، كل ده بعد الشهر الثالث. فوائد تناول أطعمة الأم الأطعمة المالحة. ينصح الأطباء وخبراء الأغذية الحوامل بتناول كمية وفيرة من الأطعمة المالحة الغنية بالصوديوم، لأنه له دور مهم جدا في تنظيم درجة الحرارة ومستوى السوائل في جسم الإنسان. وانخفاض مستوى الصوديوم في الجسم يؤدي إلى عدة مشاكل صحية مثل خلل يصيب العضلات والأعصاب وبعض الأعضاء خلال فترة الحمل، سواء تشعر الأم بعض التعب والآلام في العضلات، والسبب وراء ذلك يعود إلى احتياج الجسم بصورة أكبر للصوديوم، لأنه قسم منه يذهب إلى جسم الجنين
لكي يستطيع أن يكمل نموه بشكل طبيعي. ولكن على الرغم من ذلك الإفراط في تناول الأطعمة المالحة قد يؤدي إلى ارتفاع ضغط الدم للأم والجنين، وقد يشكل خطرا على حياتهم. بالإضافة إلى ذلك قد يؤدي ارتفاع الصوديوم في الجسم إلى احتباس الماء داخل الجسم الأم، ويؤدي إلى تورم الجسم بالأخص القدمي، وتشعر الأم بصعوبة الحركة والمشي. لذلك يجب التحكم بكمية الصوديوم التي يتم تناولها. طبعا ده بالتنسيق مع الدكتور واستشارته، تقول له أنا باخد قد كده، باكل كذا، في أطعمة بحط ملح كذا، يرشدها. فوائد تناول الأم للأطعمة الحلوة اللي هي فيها سكريات. بحسب الدراسات الحديثة من قبل خبراء التغذية أن الأطعمة لها دور ملحوظ في صحته العقلية والجسدية على المدى البعيد. على سبيل المثال، عندما تتناول الأم الكثير من الأطعمة الحلوة الغنية بالسكر يكون لدى الجنين خلل في توازن النظام الغذائي، والذي يكون له تأثير ملحوظ في صحة الجنين. كما يكون الطفل في المستقبل مائل لتناول السكريات بشكل أكبر من الموالح، عشان كده لازم نوازن بين ده وبين ده، عشان هو ما يبقاش بعد كده تلاقيه جاله سكر وجاله كذا وكذا وكذا. مهم جدا. وبالتالي يكون لدى الطفل في المستقبل خطر من الإصابة بمرض السكري والسمنة المفرطة. ولكن تناول السكريات بشكل غير مبالغ فيه يكون له تأثير إيجابي على الجنين، حيث تزيد السكريات من نشاط وحركة الجنين، حيث تشعر الأم بحركة الجنين بعد فترة قليلة من تناولها السكريات، ويشعر خلالها بالنشاط وتحفزه السكريات على الحركة. أطعمة تزيد من حركة الجنين. يوجد عدة أنواع من الأطعمة التي تساهم في زيادة حركة الجنين، ومن هذه الأطعمة مثل الآيس كريم. تساعد أطعمة المشروبات الباردة على إنعاش حركة الجنين في بطن الأم، وبالأخص في فصل الصيف. أطعمة المشروبات الحارة. تناول الأطعمة الحارة مثل الشوربة والحليب يساعد على زيادة حركة الجنين داخل بطن الأم. الفواكه. تناول ثمرة من الفواكه يوميا يساعد على زيادة نسبة السكر في الدم، كما يزداد مستوى السكر في لدى الجنين أيضا، ونتيجة لذلك يقوم الجنين بتحريك بعض أجزاء جسمه، وأن السكر يساهم في زيادة حركة الجنين بشكل ملحوظ. ولكن تناول الأطعمة الغنية بالسكر بشكل مفرط يؤدي إلى بعض المشاكل الصحية للأم والجنين. لذلك يجب على الأم التحكم في كمية السكر وأيضا الملح برضو التي تتناوله خلال فترة حملها. والوجبات الخفيفة والصحية مثل الزبادي، مشتقات الألبان، مقرمشات، مكسرات، وبتحديد الفول والفواكه الجافة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.